السلام عليكم. اليوم سنتعرف على قطعة مهمة في مجال الروبوتات والأردوينو، حساس أو مستشعر الموجات فوق الصوتية من نوع HCSR04، وسنتعلم كيفية استخدامه لحساب البعد أو المسافة بين الأردوينو وكائن ما. تتألف هذه القطعة من المرسل والمستقبل، حيث يقوم المرسل بإرسال موجات صوتية عالية التردد لا يمكن للأذن البشرية سماعها، وعند اصطدام هذه الموجات بجسم ما ترتد ليتم استقبالها من المستقبل. هنا يوجد 4 مآخذ. ال VCC نصله ب 5 فولت لتغذية القطعة بالطاقة، وال GND نصله مع الجراوند بالأردوينو. التريج نصله بالمأخذ رقم 5 للتحكم بإرسال الإشارة، والإيكو نصله بالمأخذ رقم 6 لأخذ الموجة المرتدة على شكل إشارة ديجيتال، أي أنه عندما تصطدم الموجة بالمستقبل سيرسل المستقبل قيمة هاي أو 1 إلى الأردوينو. تصل قدرة هذه القطعة إلى تحديد مسافة حتى 4 أمتار. الكود البرمجي: أولا نعرف متغيرين من نوع int، أي أن هذا المتغير سيمثل قيمة عددية. التريك بين سيمثل الرقم 5 والإيكو بين سيمثل الرقم 6. هنا في الدالة void setup نهيئ السيريال مونيتور بهذا الكود لأننا سنظهر قيمة المسافة على شاشة السيريال. نعرف وضع الدبوس رقم 5 والمتمثل بتريك بين بأوتبوت لأننا سنقوم بإرسال الإشارة من خلاله، والإيكو بين الذي يمثل الدبوس رقم 6 بإنبوت لأننا سنقوم بإدخال الإشارة إلى أردوينو من خلاله كما ذكرت مسبقا. هنا في دالة التكرار void loop نشغل التريك ثم نجعله ينتظر 10 ميكرو ثانية فقط، ومن ثم نطفئ التريك. ننشأ متغير نسميه duration تعني المدة. هذا الكود سيقوم بحساب وقت سفر الموجة عندما يرسل التريك إشارة هاي ويستقبلها الإيكو. سيبدأ هذا الكود بتسجيل الوقت إلى أن تصله إشارة لاو، ويحتفظ به في المتغير. الوقت المسجل سيكون بالميكرو ثانية. ننشأ متغير آخر نسميه distance تعني المسافة. هنا سنقوم بعملية حسابية لمعرفة المسافة. نعلم أن المسافة تساوي السرعة ضرب الزمن. السرعة هنا نتكلم عن سرعة الصوت. سرعة الصوت في الهواء في الحالة العادية تساوي 340 متر في الثانية، أو تساوي 0.034 سنتيمتر في الميكرو الثانية الواحدة. الزمن حصلنا عليه مخزن في هذا المتغير. إذن نقول distance المسافة تساوي duration ضرب 0.034، ونقسم الناتج على 2 بسبب أن المسافة الناتجة هي مسافة ذهاب وإياب، ذهاب الموجة ورجوعها. وأخيرا لعرض النتيجة في السيريال مونيتور نكتب سيريال برينتلين وفي داخل القوسين distance. نحمل الكود لنرى النتيجة. نفتح شاشة السيريال. هنا يظهر لنا المسافة بينه وبين المجسم 30 سنتيمتر 40. لنتأكد من صحة هذه المعلومة. كما تلاحظون يوجد دقة بحساب المسافة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.